لماذا تمتلك مدينة سان فرانسيسكو شارعاً متعرجاً إلى هذا الحد وكأنه خرج مباشرة من فيلم كرتوني؟ من الأعلى يبدو كأنه مسار سباق، لكن في الحقيقة هو حل هندسي ذكي. هذا هو لومبارد ستريت، يعرف بأنه أكثر شارع متعرج في العالم ب8 منعطفات حادة في مقطع واحد فقط. في عشرينيات القرن الماضي كان التل بانحدار يقارب 27%، وهو رقم جعل القيادة عليه شبه مستحيلة. اقترح أحد السكان المحليين إضافة المنعطفات لتقليل الخطورة، وبالفعل نجحت الفكرة. لكن هناك تفصيل لا ينتبه له كثيرون: الحجارة الموجودة في الطريق ليست للزينة، بل لتوفير تماسك أفضل للعجلات، خصوصاً في الأيام الضبابية حين يصبح السطح زلقاً. أما المنازل المطلة عليه تتجاوز قيمتها 8 ملايين دولار رغم الضجيج الدائم وتدفق السياح طوال السنة. والأغرب، هذا ليس أكثر شوارع المدينة انحداراً، هناك 7 شوارع أشد ميلاً منه، لكن لا واحد منها أصبح أيقونة عالمية. لماذا؟ لأن لا شارع آخر حول منحدراً خطيراً إلى معلم سياحي عالمي. هل سبق لك أن زرتهم؟